السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يسعد اي حد ويحط لي لايك ويفرح قلبه كل يتمناه. فيديو جديد النهارده، يلا نصلي على الحبيب قلبنا يطيب. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. وحشتوني جدا جدا. النهارده ما حبيتش ادخل عليكم ايديا فاضيه، جايبه شويه مشتريات مع شويه حاجات هنعملها في البيت، واقول لكم كمان اليومين اللي فاتوا انا عملت ايه في الشقه كده. وتعالوا نشوف الحاجات اللي انا جبتها امبارح. بصوا بقى، انا كنت مع صاحبتي حبيبه قلبي اختي نوجه في جرين بلازا. رحنا عند جيلري الفريده. عايزه اقول لكم جيلري الفريده ده فين؟ في جرين بلازا من ورا، يعني من عند السكه الحديد، عشان تبقوا عارفين من مدخل جرين بلازا من عند السكه الحديد، عشان يروح يعني. فلو يدخل من مدخل جرين بلازا العادي ده اللي هو فيه المطاعم والمحلات، لا، ده من ورا خالص من عند السكه الحديد. طبعا بتبقوا شايفين العروض والحاجات الجميله اللي بيعملها على الفيسبوك، فقلنا نشوف الاخبار ايه. فبصراحه انا كنت عايزه، بصوا الصواني دي بتاعه التقديم، انا جايباها عشان التقديم والاكتر عشان اعمل بيها ديكور في المطبخ. انت مش هتخلصي بقى من ديكور المطبخ. عايزه اقول لكم في وقت معين كده خلاص هقول ستوب، لازم نفرش الحاجات الجديده اللي احنا جايبينها. في حاجات انا كنت جايباها مع اصحابي من مصر، والحاجات دي انا جبتها كده عشان افرشها بطريقه معينه في المطبخ، وفي نفس الوقت ينفع كده ايه صينيه فطار للتقديم. كنت بدور عليهم، عايزه اقول لكم هم كانوا منتشرين في فتره وفجاه ما بقوش موجودين، فلقيتهم هناك فجبت دول كده زي ما انتم شايفين. التلاته دول حطهم كده بشكل معين، وهعمل منهم ديكور كمان ان شاء الله، يعني لما يجي الوقت كده نشوفهم مع بعض مع الحاجات اللي انا جايباها. فانا ما ببقاش نازله اشتري يعني حاجه معينه، بس الحاجه اللي بتعجبني وحطها في دماغي بلاقيها بروح جايباها على طول. عندهم حاجات مغريه جدا، بس قلت ابعد خالص خالص عن الذهبيات، لان الديكورات الحمد لله الريسبشن مظبوطه عندي، مفيش حاجه ناقصه. حاجات بسيطه قوي بجيبها علشان يعني انا بعمل جزمه كده عموله حاجه معينه كده بديكور ان شاء الله يعجبكم، فهي ناقص لها حاجات، فالحاجه اللي لايقه ليها بجيبها لها. بس مجبتهاش دي برده للمطبخ. على فكره كنت برده قبل كده مع صاحبتي توته وكنا شايفين ده. بصي دي لبانه تقولوا زيته، فانا عايزه الديكور بتاع المطبخ يبقى لونه ابيض، يعني يبقى كاس جايبه بكذا حاجه لونها ابيض، فقلت هيفتح قوي مع الرخام الاسود، هيبقى شكله حلو مع الخشبيات والخوص. ده الديكور اللي انا ان شاء الله ناويه اعمله. فزي ما بقول لكم كده في حاجات ناقصه فبلاقيها بالصدفه، فقلت ايه اجيبها يبقى شكلها حلو كديكور. قالت لي جميله جدا وكده. يومها كنت مقتنعه بيها جدا، بس بقى ايه لما لقيتها تاني قلت لا، قلت اجيب حاجه احسن فما لقيتش. فلما لقيتها تاني قلت لا اجيبها مع حاجه معينه يعني حطها في دماغي وكده، فهتبقى شكلها ايه في الديكور حلو قوي، وهي مش زياته ومش لبانه اكتر ما هي ديكور. اهي دي الحاجات اللي انا جبتها، وفي حاجات كتير جدا بس انا اللي منعت نفسي، يعني عارفين اللي هو ايه، جيبي الحاجات اللي انت حاطاها في دماغك. انت حاطه خشبيات، حاطه حاجات للابيض، ماشي اوكي. كمان حبيبه قلبي نوجه فاجئتني بقى بالهديه العسوله الكيوت دي للوجي. بصوا العسل عشان اجلدها البروفايل الحلو ده، عايزه اقول لكم جميل عليها. اتبسطت جدا جدا وبتشكرك جدا يا حبيبه قلبي يا نوجه على البروفايل الحلو ده بجد. عايزه اقول لكم شكله حلو قوي. بصوا من جوه متبطن، طبعا هي الذوق كله. بصوا عايزه اقول لكم الصراحه بيدفي قوي، يعني حلو قوي لشهر طوبه وشهر امشير. طبعا اللي جاي صح طوبه وامشير صح، فهو هيبقى حلو قوي ومناسب جدا جدا. والمقاس طالع مظبوط، هي كانت خايفه بالمقاس يطلع كبير، لا المقاس طالع مظبوط وجميل قوي. ربنا يخليكي ليا يا رب وما تحرمش منك، ولوجي بتشكرك جدا جدا. تعالوا نشوف برضه انا عملت ايه. بقول لكم اليومين اللي فاتوا ما كنتش في البيت، كان عندي كده كذا مشوار، بس كنت باجي من بره بنجز شويه حاجات عشان اظبط الشقه. فبصوا بقى هنعمل ايه. تعالوا نشوف كده ايه يومنا النهارده عامل ازاي. لسه مكملين معاكم في حاجات كتير قوي، ماشي يلا بينا. الصالون ده انا غسلته كله كده من اوله لاخره، بقاله تقريبا يومين فنشف الحمد لله. ما عملتوش معاكم، يعني كنت عايزه اعمله بالليل وكان في جو هوا، ففتحت بقى وقلت ايه يعني اتسلى فيه. بصوا اهو بقى زي الفل بصراحه لما اتغسل واتمسح. عايزه اقول لكم كمان مسحت الخشب بتاعه ده كويس جدا جدا. خلاص بقى هو نشف. انا هبدا ان انا ارصه معاكم النهارده ان شاء الله كده باذن الله. الستاره تيجي على خير، بظبط فيها حاجات النزلتين، وهشيل هنا الستاره دي
زي ما انتم شايفين، والنزلات دي نحط نزلات تانية. وكمان اهو بقيه الانتريه، بصوا والله بصوا يعني مش بشكر في نفسي، عملت له خلطه يعني فظيعه. كلوريكس بقى واي مسحوق عندك يعني، ودوني، وشويه كده سترس على شويه جنرال، يعني ظبطت الدنيا. يعني ايه، دخل الجنرال كنت عايزه اعمل خلطه جباره يعني، مع بيكربونات كمان معتبره. كذا مره اقول لكم ان انا عايزه اعمله واديه دراي كلين، قصدي اجيب حد يعمله لي. فانا اتشجعت بقى وعملته، حاسه ان هو رجع جديد. كمان غسلت الستاره دي اهي، مستنيه بس كده ايه الراجل يجي بس نركبها، عشان زي ما انا قلت لكم في حلقات مش موجوده، لان انتوا قلتوا الستاره دي مش حلوه ومش لاقيه خالص على الريسبشن. نحطها كده زي ما انا قلت لكم، لما اكون بغسل مثلا ستاره حابه اغير عشان احس بالتجديد. كل حاجه لما احطها كده مره واحده، عارفين يعني محطوطه على طول، خلاص مش هتحسي ان انت جددتي لما تيجي تفرشيها الحاجه القيمه اللي عندك. تعالوا بقى نشوف في المطبخ، عندنا شويه حاجات كده، وكنت طالبه حاجه تعالى اوريها لكم. عايزه اقول لكم ان انا جيت من بره ما عملتش اي حاجه في البيت، بس انا النهارده الصبح كنت طالبه اوردر سمنه من عند نونا. ربنا يجعل كلامنا خفيف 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 على التلاجة، لان لما طلبت اوردر السمنه بتاع السنه اللي فاتت كانت التلاجة باظت. التلاجة كانت باظت، والحمد لله ان الجو سقع، فالحمد لله السمنه تمام التمام وزي الفل، وكنت حافظاها بره التلاجة. عايزه اقول لكم بجد السمنه بتاعتها اللي هيطلب منها مش هيندم خالص. اسالوني انا السنه اللي فاتت التلاجة بعد ما سيحت السمنه والتلاجة كانت بايظه، الحاجه فضلت عندي او السمنه فضلت عندي زي الفل، مفيش اي حاجه. واحسن سمنه تجيبيها في فصل الشتاء، بتقعد عندي وقت كبير. انا الحمد لله يعني طلبت الكميه اللي انا محتاجاها. طلبت بصوا سمنه اهي، كور دي تقريبا انا طالبه مش تقريبا يعني بجد، انا طالبه كيلو ونص بقري اهي، بصوا ما شاء الله. وطالبه 3 كيلو جاموسي، بصوا اهي. السمنه بقى هنحطها كده على نار هاديه مع راحتها تتسيح، بعد كده نحفظها بقى في ايه، في البرطمانات بتاعتها. بس عايزه اقول لكم طبعا نونا انا مجربه السمنه بتاعتها دي تقريبا تالت سنه بجيب منها، وكمان جيجي بتجيب منها. سمنتها جميله جميله جميله. انا بستخدمها مثلا مع قالب زبده تاني، لان الزبده بعمل بيه حاجات معينه، والسمنه الفلاحي بعمل بيه حاجات معينه يعني، فبتكفيني وقت طويل قوي. وكمان داخلين على رمضان، ربنا يبلغنا على رمضان، فانتوا عارفين بقى استهلاك السمنه بيبقى عامل ازاي. طبعا نونا عندها قناه، واللي مش عارف يسيح السمنه ازاي او ما عرفش مني هيعرف برضو. نونا عندها قناه على اليوتيوب، حاطه الفيديو بتاع تسيح السمنه بتاعتها، والاسعار يا بنات تحفه مقارنه باسعار السوق. بجد الاسعار روعه جميله جدا جدا ورخيصه، ما غلتش عن السنه اللي فاتت. عايزه اقول لكم كمان الاكل بتاعها تحفه، طبعا جربته كذا مره. ف يعني عايزه اقول لكم شهادتي فيها مجروحه، اكلها جميل جميل جميل. بتعمل اوردرات، والاوردرات اللي بتعملها بتصورها في القناه. حد لو عايز برضو يكتسب خبره، عنده عزومه يشوف الحاجه وهي متصوره ازاي، يعرف طريقه الاكل ازاي، هيخش على القناه بتاعتها. سبت لكم اللينك ورقم التليفون لطلب السمنه في اول تعليق مثبت. طبعا ايه يعني ما تلوموش عليا، اي بيت كده بيجي عليهم، مع ان المطبخ ده زي ما انتم شايفين ايدي فيه على طول، بس طبعا عشان امتحانات الولاد اليومين دول ومحدش بيساعدني، فانا الحاجه اللي بحطها في ايدي بسيبها بايدي. يعني حطيت بقى دايما الادويه دي حطها كده قدامي، عشان طبعا بدخل المطبخ على طول فافتكر بقى دواء الصبح ودواء بالليل وكده. فانا برضو جيت من بره اخدت الادويه بتاعتي ودخلت نمت. كان عندي امتحان النهارده، كان مهاب عنده تكنولوجيا وكان عنده زراعه، فقمنا بس الامتحانات وتابعت الاخبار ومش عارفه ايه كده، ودخلت نمت تاني. فقمت بقى بعد ما جيت قلت ايه ارتب معاكم الدنيا دي ونشوف ورانا ايه، ويا رب الفيديو بالطريقه دي يعجبكم. يلا بينا تعالوا بقى ايه نشوف. هنخلص شويه حاجات في المطبخ ونرجع تاني للريسبشن، عشان هفرشه النهارده ان شاء الله باذن الله، وتقولوا لي ايه رايكم في شويه تعديلات كده بسيطه ان شاء الله باذن الله تعجبكم. انتوا عارفين مادام المطبخ عندي متدربك ما بقدرش ان انا اسيبه كده واروح اعمل حاجه بره، لازم انضفه الاول، علشان لو انا هاجي اعمل اكل بقى على اخر النهار يكون المطبخ زي الفل. الحالتين دول عندي من زمان جدا، انا مخليهم بصراحه للفشار وتسييح الزبده، يعني مش بستخدمهم
بستخدمهم قوي لان هم قدام عندي من اول الجواز، بس بينفعوا بصراحه بقى زي ما بقول لكم انا كده في تسييح السمنه، ولو بعملهم فشار بيبقوا حلوين جدا. دول محافظه عليهم برضو بقى لهم كتير قوي ما استخدمتهمش، فرحت انا ايه غسلاهم كده زي ما انتم شايفين وحطيتهم على النار ينشفوا، عشان لما احط السمنه بتاعتي تبقى الحله بتاعتي نظيفه وناشفه وكله تمام التمام. ده بقى شويه حاجات كده. انا كنت امبارح يعني مطرح ما الولاد بقى وانا شربت حاجه وكده، كنت شاربه ينسون. انتوا عارفين الشتاء عندي يعني حساسيه بتلازمني طول الشتاء، مع اني والله واخده كورس العلاج كامل ومش مقصره بقالي اسبوعين الحمد لله، الواحد احسن من غيره. بس انا بتضايق علشان يعني صوتي بحس ان هو متغير كده ومكتوم معاكم، فمعلش استحملوني استحملوني يا حبايبي. والله انا يعني مواظبه على العلاج، بس الحمد لله بقيت احسن بالنسبه للكحه، يعني احسن بكتير قوي من الايام اللي فاتت الحمد لله رب العالمين. وبدات ان انا يعني انتظم في النوم. هنا طبعا سيحت الزبدة كل واحدة في او السمنة كل واحدة في حلة، علشان دي زي ما انا قلت لكم بقري وجاموسي، فقلت كل حاجة يعني يبقى ليها كده ايه. ممكن الجاموسي دي نعمل بيها شوية رز، نعمل بيها شوية محشي فيبقى طعمها حلو كده ايه مميز، والتانية نطبخ بيها ان شاء الله. بصوا بقى انا ايه حطيتهم كده زي ما انتم شايفين. بس اوعوا تعملوا الغلطة اللي انا عملتها. لو انت هتجيبي بقى عموما هتسيحي سمنة من عند اي حد، ما تحطيش المعلقه السيليكون دي خالص. المفروض معلقه خشب، بس انا ما عنديش، يعني كل المعالق الخشب اللي عندي كانت قديمه، فانا اتخلصت منها، كان شكلها مش ظريف يعني وكده، فاتخلصت منها وجبت السيليكون. بما ان الحلل اللي عندي جرانيت فقلت لا خلاص بقى استخدم بس السيليكون. بس هي في تسييح السمنه ان انت بتحطيها بتقعد تعمل رغاوي كتيره جدا جدا، فصعب قوي الصراحه الموضوع ده. فاوعى تحطي يعني في اي حاجه كده. حتى لما باجي احمر بصله للاكل خصوصا كمان مع الحلل الجرانيت، عايزه اقول لكم انا ببقى مش شايفه البصل اتحمر ولا لا من كتر الرغاوي. فطبعا انا عندي ألمونيوم فمش هتنفع مع الحلل دي، فعايزه اروح اجيب خشب تاني بس تكون حاجة كويسة يعني ان شاء الله. انا امبارح لو حطيت في دماغي كان قدامي معالق خشب، لما انا قلت لكم رحت بيت الفريدة ده كان فيه، بس لما جيت هنا افتكرت يلا ان شاء الله ايه ملحوقة. انا بظبط شوية حاجات كده وان شاء الله لما انزل مرة تانية ابقى اجيب بقى ايه المعالق الخشب دي، هكتبها عندي عشان كاتبه كذا حاجه كده انا عايزاها، فان شاء الله لما انزل مره تانية اجيبهم. هنا كانت البونبونيره دي بتاعه السفره انا حطاها في السفره. في حاجات انا غسلتها بالليل، عايزه اقول لكم ان انا بعمل شغل جامد جدا بالليل، بس بحس يعني الاضاءه مش قوي، مع ان انا قمت برضو متاخر لان كنت الايام اللي فاتت مش بنام. فقمت ولما مهاب جه من الامتحان كنت قلقانه يعني خايفه اللي هو يجي يخبط وانا ما اسمعهوش. طب يا ابني خد مفتاح معاك، لا يا ماما خايفه اضيع المفتاح. كان الاول بياخد مفتاح معايا، فنايمه كنت نوم قلق قوي في الفتره اللي هي من 8 ل 12. فلما جه برضو نمت لي شويه بتاع ساعه، جه الساعه تقريبا لا من 8 ل 11، جه تقريبا الساعه 11 و10 نمت شويه كده لغايه 12 ونص. ما انجزتش برضو حاجات كتير، يعني نمت شويه. فقمت النور قطع على الساعه 2 الا ربع، والنور لما بيقطع في المطبخ عايزه اقول لكم الدنيا بتبقى ضلمه جدا. حاولت ان انا اشغل الفلاش واكمل معاكم الفيديو، انا كملته بعد النور ما جه الساعه 4، بس اتعطلت برضو ايه شويه حلوين لان احنا خلاص دخلنا على الشتاء، فالدنيا بتغيم عندنا كده رسمي بالساعة 3 او 2 ونص الدنيا بتبدأ تغيم، فالله المستعان برضو. بس انا حاسة ان انا النهاردة عملت حاجات كتير جدا. فلو الفيديو عجبكم بقى شجعوني بلايكات كتير، وقولوا لي برضو ايه رأيكم في طريقة المونتاج بتاعت النهاردة. في حاجات ببقى حابة ان انا اوريها لكم عن قرب واتكلم معاكم كده ايه فيس تو فيس يعني مباشرة كده زي ما بيقولوا. وفي حاجات كده اللي هو مثلا غسل مواعين بقى والحاجات اللي انا بعملها طول اليوم دي بحب اسرع معاكم الفيديو، حتى مسرعاه جامد النهارده علشان تبقوا عارفين انا عملت ايه وانجزت ايه، وفي نفس الوقت ما تملوش. فلو طريقه المونتاج دي عجباكم بالله عليكم تكتبوا لي تحت في الكومنتات عشان رايكم مهم جدا بالنسبه لي. كمان كنت جايبه اوكسي، الحمد لله لقيت اوكسي فجبت اوكسي. على فكره والله انا بدور مره واتنين وتلاته، الناس اللي بتقولي انت بتستسهلي الحاجات اللي موجوده ومش بتدوري على الحاجات اللي هي وبتدوري على الحاجات اللي هي في المقاطعه وتشتريها، لا طبعا انا اول حاجه بحط في دماغي وانا بشتري الحاجه ادور على الحاجه البديله للمقاطعه. لما بلاقيش خالص بضطر اجيب، لان ببقى يعني حاجات عايزه اغسل غسيل، عايزه مثلا صابون سائل، عايزه حاجات كده فمش بلاقي قدامي، فدي الحاجات الاساسيات. فلما لقيت الاوكسي جبت على طول، وكانت العلبه بتاعه الاوكسي دي اللي انا بحط فيها بجيب كميه يعني بجيب ال4 كيلو ده
الفكرة كان عرض حلو قوي، مش فاكرة سعره، تقريبا من 240، بس كان نازل عليه عرض، وكمان كان بريحة اللافندر. ريحة اللافندر كانوا كاتبين كده العملاقة او حاجة زي كده، لان فعلا ريحته كانت جامدة جدا جدا. يعني هما ما شاء الله طوروا في المنتج بتاع الاوكسي. انا بحب بقى الشركات اللي بتشتغل على نفسها، شايفة الناس بتجيب الحاجة بتاعتها وبتحاول انها تطور من نفسها وتشتغل على نفسها وتعمل الاحسن والاحسن والاحسن، وتشجع الناس انها تشتري منها. فبصراحة الأوكسي حلو جدا، وريحته المرة دي بجد روعة وتحفة. فانا غسلت العلبة بتاعته، وطبعا بيبقى فيه بقى ايه، مطرح ما باخد كده بواقي مثلا مطرح الرطوبة، العلب اللي موجودة تحت دي، المكان ده طبعا مكتوم على طول لان تحت الحوض وكده، فممكن تكون مثلا ايه ترسبات، حاجة صدت، مية وقعت برضو، فلازم طبعا اغسلها كل ما بجيب، وبنشفها كويس جدا، وبفضي فيها اي مسحوق انت بقى بتستخدميه. كمان فوقيها كده عامله باسكت حاطه فيه الفوط، وحاطه فيه حاجات بتاعه المنظفات. فروحت طبعا ماسكه الباسكت ده بالمره كده، رحت غسلاه وحطيت الحاجه فيه. ما دام عملت حاجه يبقى ايه، اعمل الجزء ده كله على بعضه، مع ان عايزه اطلع كل حاجه تحت الحوض وانضفها من اول وجديد، بس مش وقته النهارده، لان زي ما انا قلت لكم النهارده عندي حاجات في الريسبشن، عايزه بقى ايه، اخلص افرش الريسبشن واظبطه يعني ان شاء الله باذن الله كده. ويعني على امل يا رب النهارده الراجل يجي، وانا كنت لغايه اخر وقت، بس كنت مضطره انزل اودي بوسي درس، فكنت على امل ان هو جاي. فقال لي الدنيا تشتي، مش هينفع يا مدام يعني ان انا اجيب الحاجه والدنيا بتشتي. هو بعديها بحوالي 4 5 شوارع قريب مني على فكره، بس فعلا الدنيا كانت بتشتي جامد جدا والحاجه هتتبهدل. قال لي حاجه، حتى الحاجه كان عارضها بره وخاف عليها ودخلها يعني جوه في المخزن، فهيستنى لما الدنيا تبطل شتاء. فقلت تمام، انا كده بما ان الستاره دي ما فيهاش حاجه هو هيعمل فيها حاجه، فكنت غسلتها زي ما انا وريتكم في اول الفيديو، وهبدا ان انا ايه احطها. وكنت برضو من قيمه تقريبا اسبوع كنت غاسله الالومنتال والسلك كمان، فكنت مخليه زي الفل، بس فيه هوا كان من يومين كده، فبرضو همسحه قبل ما احط عليه الستاره، لان الستاره البيضه دي من اقل حاجه. وطبعا انتوا عارفين بفتح الازاز كده على جنب، بحب دايما اهوي الشقه، فالسلك ده حاسه ان هو من الهوا بيروح ايه مطبع على الستاره، يعني عارفين الستاره بتقعد كده الهوا يروح يوديها ويجيبها، فبتقعد تلزق على السلك ده لو مش نضيف على طول بتتبهدل مني، ودايما بغسلها. المنطقه عندي عايزه اقول لكم فيها تراب اسود، ليه بقى؟ لان المنطقه فيها شوارع مش مستفلته، منها الشارع اللي انا فيه ده الجانبي. انا يعني العماره على شارع عمومي، بس الدخله من شارع جانبي، وانا على شارع جانبي، مش واخده يعني العماره عندي في على الشارع العمومي، في على الجانبي، فانا واخده على الشارع الجانبي، بس بقى عشان انا في الدور ال14 ببص على الشارع العمومي، واخدين بالكم؟ فالشارع الجانبي ده بقى عايزه اقول لكم بقالي في الدور ال14، يعني ما كنتش فاكره ان التراب هيبقى كده، والتراب الاسود اللي بيلزق. يعني كذا مره انا بكون قاعده كده بالليل، عايزه اقول لكم ابص كده الاقي اللي هو الفيوتك ده اللي انا عاملاه، البراويز دي، عارفين في بقى ناس بتسميها براويز وفي ناس بتسميها فيوتك، في كده تراب اسود لازق فيه، وانا ببقى مسحاه لسه من يومين 3 بالمايكرو فايبر بتاعه جرين واي بتاع امل صالح. يعني عايزه اقول لكم حاجتها بجد ممتازه، وهتلاقوني جيت عملت بيها شويه حاجات كده هتشوفوها دلوقتي معايا، بجد بجد ما بستغناش عنها، على طول بغسلها وعلى طول تلاقيها في ايدي، يعني ما بتلحقش تتغسل وترجع تتغسل تاني، ما بتلحقش يعني من 3 ولاقيني عملت بيها من كتر التراب بصراحة اللي عندي واحدة تانية بديلة، عايزة ادور عليها، كنت شايلاها يعني، وعايزه اطلعها عشان تنجز معايا اليومين دول، التراب فظيع عندي. فجبت هنا بقى بقول لكم يعني شويه مسحوق بس بسيط قوي، اللي هو بتاع الاوكسي ده بتاع الغساله الاوتوماتيك، عشان انا مش عايزه يعمل رغوه، ولما بيعمل رغوه بقعد اشطف فيه كتير جدا. انا كنت عامله العمله دي من قيمه اسبوع زي ما انا قلت لكم، وحطيت فيه شويه دوني عشان الهواء لما بيدخل، او اي مسحوق او اي معطر الفريده اي حاجه انت بتستخدميها حطيها، بالذات لما تيجي تعملي السلك بتاع الشباك او الالمونتال بتاع البلكونه، بتحسي ان هو بيلزق فيه كده، فشويه هوا كده بتدخل عليكي بنسمات حلوه جدا جدا. فانا بعمل الحركه دي على طول.
هنا بقى تقريبا ماما او بوسي كتر خيرهم طبعا، يعني عايزه اقول لكم لو الدنيا بتشتي فكنت انا مهويه السجاده دي، فهم راحوا ايه شايلينها على طول كده وراحوا حاطينها لي في البلكونه عشان انا كنت بنضف بره، فما ينفعش يدخلوها يعني. وهنا مطرح العصافير اول باول كده كل يوم مع الروتين اليومي بروح لو في حاجه وقعت بمسح البلكونه وبروح كنساها على طول اول باول. فلسه البلكونه برضو عايزه تظبط فيها حاجات، بس النور قطع وجه فالدنيا اتظلمت كده زي ما انتم شايفين، فقلت مش مشكله برضو ايه هكمل معاكم ان شاء الله باذن الله. والمجرى بقى بتاعه البلكونه مسحتها كويس جدا جدا، اختصرت يعني عليكم الفيديو وخليتها زي الفل طبعا علشان شويه هوا هيدخل كل ده على الريسبشن تاني. فانتي لو مش عايزه بقى يعني تعملي رغاوي كتير والحاجه عندك نضيفه بس عايزه تمسحيها كده وتلمعيها، بدل ما تجيبي مثلا اللي هو منظف الزجاج، لان منظف الزجاج ده مش هينفع مع السلك، فبقى ايه ما تحطيش المسحوق اللي هو بيبقى فيه رغوه كتير قوي، حطي الحاجه بتاعه الاوتوماتيك واطفي الرغوه دي بشويه اي معطر بتطفي الرغوه معاكي، بس في نفس الوقت انت بتمسحي بتلاقي الحاجه زي الفل. يعني عايزه اقول لكم فعلا والله لقيت تراب بس مش كتير يعني، بس لقيت يعني كانت في الليفه فيه، وكانت في الفوطه اللي انا مسحت بيها القطن دي كانت عندي قديمه، مسحت بيها خليت الدنيا زي الفل كده. وبعد كده كنست طبعا والمساحه بتاعه جرين واي الموب، بصوا بقى رحت ايه كده مسحه بيها كل حاجه كده زي ما انتم شايفين، بتجيب اي شعره اي وبره اي فرافيت كده برضو بتطلعها. هنا بقى طلعت كده على السلم ورحت ايه علقت الستاره، الحمد لله ظبطت معايا بعد طبعا انا كويتها الاول وبعد كده ركبت فيها الشناكل معاكم زي ما انتم شايفين، وبعد كده علقتها بعد ما مسحت الارج الخشب ده ولمعته كله بقى تمام كده زي ما انتم شايفين. بصوا انا هوسع على نفسي النهارده هتشوفوا ازاي، لان انا طبعا السفرة لسه قدامها تقريبا يعني مش عايزين نقاطع يعني يقولوا ايه 3 اسابيع ان شاء الله باذن الله، اذا كان قبل كده ان شاء الله باذن الله الواحد مش عايز يقاطع يعني. فقلت خلاص انا برضو مش هكتفي بكده لان الولاد هيبقوا خلصوا امتحانات باذن الله تعالى، فانا عايزه افرش الريسبشن على اساس ان السفرة تيجي يبقى الشغل كله في السفرة، في ترتيب السفرة في ترتيب الجزامه زي ما بقول لكم كده بعمل جزامه يا رب تعجبكم، تصميم جديد حتى ابو احمد لما شافها قال لي الله انا عمري ما عملت الجزمه دي، لا بجد يسلم افكارك حلوه قوي. فكنا يعني مختلفين شويه في السعر، فقال لي لا بس انا حابب اعملها لك يعني حابب اعملها لك مع السفره هتدي شكل حلو جدا جدا. فقلت له خلاص، قلت بالمره مش هينفع طبعا احط الجزامه الذهبي مع السفرة اللون متغير خالص، فقلت لا يعملها بقى بالمرة، وربنا يا رب يوسع رزقنا جميعا يا رب ويرزقكم من حيث لا تحتسب اللهم امين يا رب العالمين. فطبعا هفرش الانتريه هبحبح على نفسي شوية، فحطيت الصالون بالشكل ده، الكرسي ده الاوف وايت اللي هنا ده كان مكانه الانتريه، والمفروض يعني طبعا السفرة صغرت السفرة عشان افرش الانتريه براحتي والصالون براحتي، فان شاء الله السفرة يعني تصغر والوضع او الترتيب الجديد اللي انا عاملاه يبقى حلو يعني عاجبني جدا جدا. فاتصلت زي ما أنا قلت لكم بالمنجد قال لي انا جاي في السكة، فقلت خلاص ماشي تمام كده الدنيا تمام وزي الفل يعني الحمد لله. زي ما انتم شايفين كده بصوا المساحة حلوة قوي والصالون براحتنا خالص خالص، كمان الفازة دي اللي انا حطاها او الشجرة بتاعت الورد دي اللي انا حطاها شكلها باين وحلو. لسه الديكورات بس لما اشوف الستاير المنت اللي المفروض الراجل يركبها النهاردة، هو لغاية ما بسجل لكم الفيديو تقريبا الساعة 6 دلوقتي لسه ما جيش، بس انا اتصلت بيه قال لي انا يعني الجو بطل شتاء فقال لي انا جاي في السكه ان شاء الله. السمنه بتاعتنا قربت خلاص انها يعني تدخل على ان خلاص المرطه تنزل تحت وانها نبدا نعبيها، بس طبعا انا هستنى لما تبرد خالص خالص واعبيها، لان طبعا بتاخد وقت يعني اهم حاجه تهدي النار عليها خالص خالص خالص. طبعا انا جايباها من عند نونا، هثبت لكم الرقم في اول تعليق مسمى تطلبوا منها بجد مش هتندموا، طعمها تحفة وكمان سعرها حلو جدا جدا. كده انا خلصت الصالون زي ما انتم شايفين، بصوا بقى شكله بقى زي الفل كده والدنيا بقت تمام وواسع،
فاضل بقى الستاير تتركب ونعمل بقى بكره بقيه ديكورات. وكمان الكوشنات عنده هو عباها، انا شفتها، رحت عنده شفتها كوشنات يعني كان ناقصها فايبر، ظبطها لي على الاخر بصراحه. الشغل حلو قوي، ان شاء الله يعجبكم. فهنكمل بكره مع بعض لان الوقت طبعا دلوقتي الساعه 6، فمش هستنى اكتر من كده عشان الفيديو ينزل ليكم. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم. بقى عايزه لايكات كتير وكومنتات بالله عليكم عشان انتوا بتساعدوني جدا بكلامكم الحلو ودعاويكم الاحلى. متنسونيش بقى بلايك وشير، كومنت حلو منكم تساعدوني جدا.